هاي ماروكو وهاي الجزائر. أكثر دولتين متقاربين باللغة، اللهجة، صبرك في دارك كما قلت، ثقافة، تاريخ، الحاضر والماضي. دولتين فيهم من الموارد ما بيجعلهم دول عظمى، ولو اتحدوا راح تكون قوة مخيفة لأوروبا. بتشاركوا بالحدود، تقدر تعبروا الحدود من ليبيا لتونس، من تونس للجزائر. ولكن لما توصل لهون حدود الجزائر والمغرب تلاقيها مغلقة، ولو حاولت تطلع بالطيارة لازم تروح على دولة ثالثة ومنها للمغرب. المغاربة ما بيحتاجوا فيزا للجزائر، وكمان الجزائريين نفس الاشي. شعوب بيحبوا بعض كثير رغم اللي بنشوفه احيانا من تشويه على السوشيال ميديا. من سفري لهالدولتين ومخالطتي مع الشعبين بقدر اقول انهم تقريبا دولة واحدة. وخاوة معناها إخوة. ولكن ليش حدودهم مغلقة؟ الجزائر هون، المغرب هون، خطوتين بس. إحساس يعني عم بحس إحساس غريب. هذه ماروكو، ألجيريا. هذه ماروكو، هذه ألجيريا. حدود الجزائر والمغرب، هون هو الحدود. اوكي، شايفين اللوحة اللي خلفي؟ هاي حدود الجزائر المغرب. طلعوا اللوحة، هاي مدينة وجدة هيك ولكنها مغلقة. هذا ايش اللي قدامنا؟ المغرب. نحن عند في الحدود الجزائرية المغربية. في ناس هنيك. يعني نحن عم نشوف سيارات في المغربية عم تمر من الجهة الثانية. كثير إحساس غريب. إخوة بيفرق بين الضفتين خندق وأسلاك شائكة. صحيح تقول لي يهديك. شكلك؟ يهديك ويصلح بالك. هو العطس. عطس. والآخر قال له يهديك ويصلح بالك. يعني من هون سمع عطسته والآخر جاوبه يعني عليها. How close is Morocco? نقفز هون. يعني after we'll be in Morocco. Imagine just this. إيه في ناس يجوا يلوحوا في الصيف. يعني كنت أشوف كتير ناس يجوا هون يوقفوا من هنيك يلوحونا. وانتوا تلوحوا لهم؟ إيه يعني شعور يعني سبيشال، شعور مميز. ما بعرف كيف أوصف لك هذاك الإحساس اللي تحسه لما تشوف واحد من بلد تاني يعني على هذه المسافة عم يلوح لك. بس تعبر هاد تقدر تمشي مشي، ولكن في سياج هناك. قفزة واحدة، خطوتين ولا انت في المغرب. فبيجوا ناس هناك بلوحوا وبيجي ناس هون بلوحوا، لأنه كمان في عائلات. في الشبكة الآن عم تأشر لي أنها شبكة مغربية مو شبكة جزائرية. هاي كلهم شعوب واحدة، شعوب المغرب العربي. كان الاحتلال الفرنسي السبب الرئيسي في طمس معالم الحدود بين البلدين وتركها دون ترسيم. أدى هذا الخلاف ولأسباب مختلفة إلى إغلاق الحدود ما بين البلدين 1994 وإلى قطع العلاقات الدبلوماسية 2021. قررت الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة المغربية، وما بنتمنى إلا نشوف الخير بينهم، يكونوا إيد واحدة، خاوة، إخوة بالله. مرحبا بك خويا. تفضل. مرحبا. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا في عطارة بيت المقدس، مدينة مغنية. مغنية معروفة بليزيبيس لخاطر منطقة حدودية مع المغرب، ومن المغاربة الحدود كانت مفتوحة، كانوا يجوا عندنا وحنا نمشيو عندهم، هما يدوم عندنا صوالح وحنا ندوم عندهم صوالح. عادي جدا، تحسب كما نقولوا بلد واحد، ما كانش يفصل بيناتهم حدود، تدخل عادي جدا، تحسب راك في دارك كما نقول. تفطر هنايا تقهوى لهيه، تفطر هنا عادي جدا. دروك شو هي العلاقات هذه اللي توترت سياسيا ما بين الشعوب، بقاو خوت. هذه العلاقات توترت كما سياسيا كيغلقوا ما كاش اللي يفوت. كما قلت لك كانت عادي جدا العبور. ومرحبا بكم عندنا حيث الجوده والثمن. وبيت المقدس بيتكم هذا كما نقولوا حانوتكم، حنا غير مسيرين. كان في تجارة بين الحدود المغربية والجزائرية قبل ما تغلق، وكانت قبل 4 أو 5 سنين. يعني كان في ناس تقدر تدخل وتطلع بس يعني بطريقة غير رسمية. فراح تلاقي هون كثير من البهارات، محلات البهارات في السوق
مدينة اسمها مغنية جنب الحدود. طاجن مغرب. طاجن هي أصلا عبارة عن هذا، شايفين هاي اللي زي القدرة شكلها، بس هي ما هي قدرة، هي اسمها طاجين. فأي أكل بتنحط فيها تسمى طاجين. قرب مدينة مغنية مدينة تلمسان، مدينة ساحرة وتاريخ عريق. اوكي احنا بعد ما خلصنا من الحدود وصلنا على مدينة تلمسان. قديمة تحسها، طابعها مختلف عن وهران. انت بتمر هيك في وسط المدينة تلاقي الأسواق والناس، نبض هالمدينة، فيها حياة هالمدينة. مدينة تلمسان هي مدينة الألفية، هي مدينة التاريخ والحضارة والثقافة، حضارة ما قبل التاريخ، لؤلؤة المغرب العربي لأنها لؤلؤة بأتم معنى الكلمة. بمعنى لحد الآن مدينة تلمسان وسكان مدينة تلمسان لا يزالون محافظين على العادات والتقاليد. 70% من المواقع الإسلامية الجزائرية توجد في مدينة تلمسان. فيها المغارة العجيبة. هذا مدخل مغارة. المغارة هاي واحدة من الأكبر في العالم. شوفوا في مدينة تلمسان، أول مرة بعرف عنها. بعدين المغارات دائما بتزورها في العالم لازم تمشي كثير. هاي على طول نزلنا، وقفنا على البوابة ونزلنا نزول. إذا تعد مغارة ابن عاد من أجمل المغارات في العالم، بطول 145 كيلومتر وعمق 57 متر، تعود إلى ملايين السنة ما قبل الميلاد. الذي متاح للزيارة فقط 700 متر للأسف، لكن هي توصل حتى مغارات الحوريات في وجدة بالمغرب. كان المجاهدين الجزائريين يستعملونها للاحتماء والاختباء. هذه القاعة الرئيسية، ويوجد عدة قاعات ثانوية، بس this is unique. نحن هنا في مركب العباد الذي يوجد به ضريح الولي صالح سيدي بومدين، وشارك في الحروب الصليبية مع صلاح الدين الأيوبي. مرحبا بك ولدي، راك في حي العباد، مكان تاع العبادة وين كاين الضريح تاع سيدي بومدين ها ورا مننا. المسجد الذي بني في 1338 remains in good state. عاصمة المغرب الكبير تلمسان، كاين فاس وكاين القيروان في تونس. هاي ماروكو وهاي الجزائر. أكثر دولتين متقاربين باللغة، اللهجة، صبرك في دارك كما قلت، ثقافة، تاريخ، الحاضر والماضي. دولتين فيهم من الموارد ما بيجعلهم دول عظمى، ولو اتحدوا راح تكون قوة مخيفة لأوروبا. بتشاركوا بالحدود، تقدر تعبروا الحدود من ليبيا لتونس، من تونس للجزائر. ولكن لما توصل لهون حدود الجزائر والمغرب تلاقيها مغلقة، ولو حاولت تطلع بالطيارة لازم تروح على دولة ثالثة ومنها للمغرب. المغاربة ما بيحتاجوا فيزا للجزائر، وكمان الجزائريين نفس الاشي. شعوب بيحبوا بعض كثير رغم اللي بنشوفه أحيانا من تشويه على السوشيال ميديا. من سفري لهالدولتين ومخالطتي مع الشعبين بقدر أقول إنهم تقريبا دولة واحدة. وخاوة معناها إخوة. ولكن ليش حدودهم مغلقة؟ الجزائر هون، المغرب هون، خطوتين بس. إحساس يعني بحس إحساس غريب. هذه ماروكو، ألجيريا. هذه ماروكو، هذه ألجيريا. حدود الجزائر والمغرب، هون هم الحدود. اوكي شايفين اللوحة اللي خلفي؟ هاي حدود الجزائر المغرب. طلعوا اللوحة، هاي مدينة وجدة هيك ولكنها مغلقة. هذا ايش اللي قدامنا؟ المغرب. نحن عند في الحدود الجزائرية المغربية. في ناس هنيك. يعني نحن عم نشوف سيارات في المغربية عم تمر من الجهة الثانية. كثير إحساس غريب. إخوة بيفرق بين الضفتين خندق وأسلاك شائكة. صحيت قال لي يهديك. شو قال لك؟ يهديك ويصلح بالك. هو العطس. عطس. والآخر قال له يهديك ويصلح بالك. يعني من هون سمع عطسته والآخر جاوبه يعني عليها. How close is Morocco? نقفز هون. يعني after we'll be in Morocco.
imagine just this. ايه في ناس يجوا يلوحوا في الصيف، يعني كنت اشوف كثير ناس يجوا هون يوقفوا من هنيك يلوحوا لنا. وانتوا تلوحوا لهم. ايه يعني شعور يعني سبيشال، شعور مميز. ما بعرف كيف اوصف لك هذاك الاحساس اللي تحسه لما تشوف واحد من بلد ثاني، يعني على هذه المسافه عم يلوح لك. بس تعبر هاد تقدر تمشي مشي، ولكن في سياج هناك. قفزة واحدة خطوتين ولا انت في المغرب. فبيجوا ناس هناك بلوحوا، وبيجي ناس هون بلوحوا، لانه كمان في عائلات. في شبكة الآن عم تأشر لي أنها شبكة مغربية مو شبكة جزائرية. هاي كلهم شعوب واحدة، شعوب المغرب العربي. كان الاحتلال الفرنسي السبب الرئيسي في طمس معالم الحدود بين البلدين، وتركها دون ترسيم. أدى هذا الخلاف ولأسباب مختلفة إلى إغلاق الحدود ما بين البلدين 1994 وإلى قطع العلاقات الدبلوماسية 2021. قررت الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة المغربية، وما بنتمنى إلا نشوف الخير بينهم، يكونوا إيد واحدة، خاوة، إخوة بالله. مرحبا بك. مرحبا بك خويا، تفضل. مرحبا. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا في عطارس بيت المقدس مدينة مغنية. مغنية معروفة بليزيبيس لخاطر منطقة حدودية مع المغرب، ومن المغاربة الحدود كانت مفتوحة، كانوا يجوا عندنا وحنا نمشيو عندهم، هما يدوم عندنا صوالح وحنا ندوم عندهم صوالح. عادي جدا، تحسب كما نقولوا بلد واحد، ما كانش يفصل بيناتهم حدود، تدخل عادي جدا، تحسب راك في دارك كما نقول، تفطر هنايا قهوة لهيه تفطر هنا عادي جدا. دروك شو هي العلاقات هذه اللي توترت سياسيا ما بين الشعوب بقاو خوت، هذه العلاقات توترت كما سياسيا كيغلقوا ما كاش اللي يفوت، كما قلت لك كانت عادي جدا العبور. ومرحبا بكم عندنا حيث الجوده والثمن. وبيت المقدس بيتكم هذا كما يقولوا حانوتكم، حنا غير مسيرين. كان في تجارة بين الحدود المغربية والجزائرية قبل ما تغلق، وكانت قبل 4 أو 5 سنين، يعني كان في ناس تقدر تدخل وتطلع بس يعني بطريقة غير رسمية. فراح تلاقي هون كثير من البهارات، محلات البهارات في سوق في مدينة اسمها مغنية جنب الحدود. هذا طاجن مغرب. طاجن هي أصلا عبارة عن هذا، شايفين هاي اللي زي القدرة شكلها، بس هي ما هي قدرة، هي اسمها طاجين. فأي أكل بتنحط فيها تسمى طاجين. قرب مدينة مغنية مدينة تلمسان، مدينة ساحرة وتاريخ عريق. اوكي، احنا بعد ما خلصنا من الحدود وصلنا على مدينة تلمسان. قديمة تحسها، طابعها مختلف عن وهران. انت بتمر هيك في وسط المدينة، تلاقي الأسواق والناس، نبض هالمدينة، فيها حياة هالمدينة. مدينة تلمسان هي مدينة الألفية، هي مدينة التاريخ والحضارة والثقافة، حضارة ما قبل التاريخ، لؤلؤة المغرب العربي لأنها لؤلؤة بأتم معنى الكلمة. بمعنى لحد الآن مدينة تلمسان وسكان مدينة تلمسان لا يزالون محافظين على العادات والتقاليد. 70% من المواقع الإسلامية الجزائرية توجد في مدينة تلمسان. فيها المغارة العجيبة. هذا مدخل مغارة. المغارة هاي واحدة من الأكبر في العالم. شوفوا في مدينة تلمسان، أول مرة بعرف عنها. بعدين المغارات دائما بتزورها في العالم لازم تمشي كثير. هاي على طول نزلنا، وقفنا على البوابة ونزلنا نزول. إذا تعد مغارة ابن عاد من أجمل المغارات في العالم، بطول 145 كيلومتر وعمق 57 متر، تعود إلى ملايين سنة ما قبل الميلاد. الذي متاح للزيارة فقط 700 متر للأسف، لكن هي توصل حتى مغارات الحوريات في وجدة بالمغرب. كان المجاهدين الجزائريين يستعملونها للاحتماء والاختباء. هذه القاعة الرئيسية، ويوجد عدة قاعات ثانوية، بس this is unique. نحن هنا في مركب العباد الذي يوجد به ضريح الولي الصالح سيدي بومدين، وشارك في الحروب الصليبية مع صلاح الدين الأيوبي. مرحبا بك ولدي، راك في حي العباد، مكان تاع العبادة، وين كان الضريح تاع سيدي بومدين، ها هو راه من هنا. المسجد الذي بني في 1338 remains in good state. عاصمة المغرب الكبير تلمسان، كاين فاس وكاين القيروان في تونس. هاي ماروكو.